السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناة شهيوات حسناء. اليوم ان شاء الله ما غاديش نبين لكم الطبخ، غنبين لكم الطبيعة، نواحي سيدي قاسم، نواحي سيدي قاسم. الصراحة هادشي زوين، عندهم واحد الطبيعة غزالة ما شاء الله. واللي استغربت ان واحد العشبة، واحد الربيعة سميتها بوحمو. اول مرة كنسمع هاد الربيعه سميتها بوحمو. انا الصراحة انا من نواحي ديال الصويره، عندنا حتى حنا الربيع، ولكن هاد الربيعه هادي ما عمرني سمعتها وسمعت السمية ديالها. انا نوريها لكم كيفاش دايرة. انتم تبارك الله الطبيعة غزاله ما شاء الله ما شاء الله. هاد الربيعه هذه اللي اصلا كنعرفوها كسميتها الحريقه، ولكن هاد الاخرى اللي اول مرة كنسمع هاد السمية الغريبة. هادي في الغرب جهة سيدي قاسم. قال لك هادي الحريقه، يا دلي هاد الحريقه راه كنعرفوها حنايا، ولكن هذا شنو قلتي سميتو؟ هاد الربيعه سميتها بوحمو. بوحمو، هاد الربيعه سميتها بوحمو، كتكال ياك؟ يلا سمعوا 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 اخر الاخبار. لا ما كنصورش لك وجهك، ما كنصورش لك وجهك، عيدك. لا معليش معليش. لا هي توحى في البيت. لا ما غاديش. هذا سميتو بوحمو. بوحمو، هذا الربيعه سميتها بوحمو وكتكال. سبحان الله العظيم، اول مرة كنسمع بهاد السمية هادي. هذا كيديروا حناجه. اش كيديروا؟ حناجه. شحال؟ بالطعام. كيديروا في كسكسو. بالطعام كسكسو. وقال كتكال هكا خضراء وكدار في الطعام في كسكسو، ولكن مذاقه زوين. سبحان الله سبحان الله. رطب رطب. عطيني ندوق شوية. كريمة جبن وصب. هذا الشيء قلت لكم هذا الشيء تيكون في نواحي سيدي قاسم. لا راه اللي من هنا. ها انتم لقاتها ليا، انا تناكل فيها بحال شكل كرافس. صراحة المذاق ديالها زوين. دواء دواء. هذا يدلي الزيتون معروف غني عن التعريف. هز الحوايج. كينقيو كل الراس. بارك. سميتها باش تحفظ ليا بوحمو. بوحمو، هذا الربيعه سميتها بوحمو. اللي هي الاسم ديالها سميتها بوحمو، الاسم ديالها بوحمو، كتكال. هي المذاق ديالها بحال الفجل. انا فاش قشراتها السيدة وعطاتها ليا، المذاق ديالها بحال الفجل، وقال لك تيديروها في كسكسو. سبحان الله سبحان الله سبحان الله، اول مرة كنشوف هاد الربيعه وكنعرف الاسم ديالها، يعني ما عمرني شفتها. انتم هذه هي الربيعه اللي قلت لكم، شوفوا كيفاش دايرة تبارك الله، شوفوا قداش راه كبيرة، يعني الا كان شي دري صغير راه ما غاديش يبان وسط منها. الله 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 الله، ما شاء الله، صلى على النبي. كما قلت لكم هاد البلاصة نواحي ديال سيدي قاسم. هذا الفول، هذا الفول خضر، يعني يلا تيدير النوار ديالو، عاد غيولد، عاد غيدير مزيودات. هذا الفول، وهذه هي الربيعه اللي قلت لكم، شفتوا قداش. هذا يدلي الزيتون، الزيتون غني عن التعريف، ما شاء الله تبارك الله تبارك الرحمن. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. طلع نبيع على الفول قداش تبارك الله ما شاء الله. السلام عليكم الشريف. السلام ورحمة الله. عافاك، ممكن تشرح لي هاد العشبه حتى هي شنو سميتها؟ لان شفت اليوم شي حوايج صراحة ما عمرني شفتهم، بحال هذيك اللي قلتي لي سميتها بوحمو. بوحمو، اول مرة كنشوفها. هاد الربيعه شنو سميتها حتى هي؟ سليلي. سليلي. هادي شنو كديروا بها هادي؟ هادي كولها ولا حلاجه ولا اللي عجب ديري. شنو هي الحرازه؟ بحال طعام، كديروا في الطعام. يعني ممكن ديروها في كسكسو. الصراحة انا اول مرة كنشوف هاد العشبه هادي، بحال الشكل ديال البسباس. بحال بحال ماشي بسباس. لا. بحال الشكل ديال البسباس. سبحان الله. دابا نتوما هنا كتواجدوا كتسكنوا هنا في المنطقة ديال اقليم سيدي قاسم. غير سيدي قاسم هي. اقليم سيدي قاسم. انا ما الصراحة ما عمرني شفت هاد جوج د الحوايج، هاد العشبه هادي، هاد الربيعه والعشبه اللي شفت قبيلة. هي هذاك بوحمو. صلاة على النبي. عندكم هاد الشيء زوين، الطبيعة عندكم زوينة. اللهم لك الحمد. يمكن هاد الشتا اللي صبات هاد الايام هي اللي نفعتكم، هي اللي عطاتكم هاد الخير. صلاة على النبي عليك، تبارك الله ما شاء الله. هي اللي عطاتها من الخير. تبارك الله ما شاء الله. هي. انا اول مرة كنجي لهاد المنطقة هادي، صراحة عجبني الحال. عجبني الحال، واول مرة كنكتشف هاد جوج ربيعات، هاد الربيعه هادي والربيعه الثانية. هي. عندكم الزيتون حتى هو. هي. دابا عندكم بوحمو، هاد الربيعه سميتها بوحمو. هي. وهادي سميتها سليلي. سليلي. هي. يعني هاد الجوج اول مرة كنكتشفهم وكنشوفهم. هي. تبارك الله عليكم ما شاء الله، البلاد عندكم زوينة. هي زينة. كيف عافاك نقي لي شي وحيده نشوف كيفاش كتنقى. خدي شي وحيده من هنا ونقيها ليا. قلتي هادو كديروا في كسكسو ياك؟ سميتو سميه سميه باش سليلي، سليلي. سليلي. عافاك نقي شي وحيده. ها هي. كيفاش كتنقيوها دابا؟ بحال هكا. كتسيريها بحال هكا. كتحيدي ديك الجلدة الفوقانيه. الفوقانيه. وممكن تاكلوا، قلتي لي خضر، وممكن ديروه في الطعام، في كسكسو. الطعام، هي. بحال هكا. تبارك الله عليك. صافي، صلى على النبي. تبارك الله. هاد الجريدة، جريدة غير صغيرة حدا باب الدار. هنايا الشيبة، شو الشيبة، الشجرة ديال الشيبة قداش. هادي راه الشيبة، الشيبة اللي كدار مع اتاي. الصراحة هاد النواحي ديال سيدي قاسم اول مرة كنجي ليها، عجبني هاد الشيء اللي فيها.